السلام عليكم ورحمة الله، يا رب جميعا بخير وفي أحسن حال. هنعمل النهاردة عرق لحمة، عرق تربيانكو، روست بيف، لحمة باردة. طبعا حاجة ما بنستغناش عنها في عزوماتنا ولا أي سفرة. طريقة سهلة وبسيطة، إزاي نربطها بالرباط ما نحتاجش للجزار. هنعمله بمنتهى السهولة. تابعوا معايا الفيديو، لايك وشير لو عجبكم، متنسوش الاشتراك. وبرحب بكل الناس الجديدة على القناة. نورتوا قناتي وقناتي بتكبر بيكم. يلا بينا نبدأ في وصفتنا. هنعملها وكمان هنعمل معاها الصوص طعمه خيال. هتشوفوا قد ايه الوصفة بسيطة وحاجة شيك جميلة على السفرة. يلا نشوف المكونات معانا ايه. عندي عرق من التربيانكو 2 كيلو، والبهارات عندي فريش. دايما ببقى طحنة الفلفل والحاجات عندي كلها بتبقى فريش، دي اجمل حاجة. معلقة كده حلوة من الفلفل الاسود الفريش، وعندي ده بصل بودر وشوية صغيرين خالص من الحبهان وملح. دي معلقة متوسطة كده من الويستشاير صوص، بتدي طعم حلو قوي ما نزودش. وعندي زيت، ناخد اي نوع زيت. وعندي الخضار جزر، عندي توم، بصل، كام عود كرفس، وده اوريجانو وبي ليف اللي هو ورق اللوري، وبحب استخدمه فريش. عندي الخيط اللي هربط بيه. هنبتدي بقى نربط. انا كنت بدأت اوريدي، اشتغلت شوية والكاميرا كانت مقفولة فكيت وابتديت تاني. بعمل كده رباط، هي عقدة. دي اول البداية كده بنعمل عقدة. ركزوا معايا هتشوفوا قد ايه بسيطة جدا، ومش هتحتاجوا لا جزار ولا اي حاجة. ساعات طبعا بيجيب اللحمة، وخصوصا الناس هنا مفيش الكلام ده ان هو حد يربطها. المحلات الحلال ما فيهاش الموضوع ده ولا اي مكان هنا. يعني ممكن في السوبر ماركت احيانا، بس طبعا بتبقى مش حلال. اللي عايز برضو سواء مثلا بيذبح او بيجيب من اي مكان جملة هتعملوها بمنتهى السهولة. زي ما انتوا شايفين بلف على ايدي، هي لفة كده، ما بنعملش اي حاجة اكتر من كده. وبثبتها بالشكل ده، بنشد لكن ما نشدش جامد علشان الخيط ما يقطعش مننا، يفضل شغال معانا لغاية ما نخلص. بظبط كده وبثبتها، وهثبتها كلها يعني تقريبا في نفس المستوى. ركزوا شوفوا قد ايه سهلة. يعني احنا بنشوف الشكل كده الاخير ولا الجزار اللي بيكون عاملها كأنه بيخترع الذرة. الموضوع مش صعب خالص، هي سهلة جدا. هتجربوها بنفسكم وهتقولوا قد ايه ان هي سهلة. لفة كده على الايد، بثبت ونفس الشيء بكررها. شوفوا تاني، لفة على ايدي وبعدين ادخلها من تحت واظبطها، اخليها كلها خط مستقيم كده ماشي مع بعضه. هي بس كده لفة وندخلها من النهاية، وابتدي اشدها كده اظبطها عليها. هي بتبقى عبارة عن عقدة، بس الحبل بيبقى الخيط معايا علشان يفضل يشد للآخر، ما بنعملش عقد. يعني هو الغرض ان احنا نعملها كده ما نعقدش، علشان تفضل شغالة معانا، بتبقى انسيابية كده ونتحكم في الخيط. شايفين قد ايه السهولة؟ سهلة بجد. الخيط ده طبعا مخصوص علشان الطبخ، بنربط بيه الحاجات بتاعة المطبخ، ما يكونش حاجة تعمل لنا يعني اي رواسب او كده، طبعا كلنا عارفينه. هنا موجود في محلات ال99، وموجود كمان في اي محل ممكن نلاقيه في الجروسري عادي، متوفر في كل حتة. وخلاص كده خلصت اول جزء. بعدي بقى الخيط، بصوا خدت الخيط وقصيت جزء كبير منه، يعني بخلي فيه فايض معايا. وكل اللي هعمله ان انا بعديها من تحت. ركزوا قد ايه سهلة. انا لفه الخيط كده معايا في ايدي علشان ما يتكعبلش، وبسهوله جدا. احنا كل اللي بنعمله ان احنا بنعديه من تحت الحلقات اللي انا عاملاها دي. ما بعملش اكتر من كده. بدخل الخيط وبطلعه لفوق وهكذا. ما خدتش مني كام دقيقة، يعني مش هتاخد منكم وقت خالص، وهتقولوا قد ايه سهلة. الخيط بس لفاه علشان ما يتكعبلش، يبقى سلس معانا. ولما قصيت بزيادة علشان يبقى معايا ما تأثرش معايا في الطول. ندخلها كده من تحت ونعديها، ونخش اللي بعدها وهكذا. يعني كل اللي بعمله ان انا بعدي بس الخيط على الحلقات اللي انا عاملاها، ناخده لتحت ونشد لفوق وهكذا. وبظبط بقى. طبعا الهدف ان هي اللحمة بيضملي النسيج، وكمان ما تعملش زي علامة الاستفهام تكش كده ويبقى شكلها يعني مش حلو ابدا. هي اكيد هتستوي، لكن كده احلى في التسوية وفي الشكل
وكمان ما بتقوس، يعني ما تقوس معانا. يعني في حد سألني قبل كده لازم نربطها، الرباط طبعا بيفرق يا جماعة وسهل قد ايه. بصوا ما خدش كام دقيقة، ولفيت بقى في الاخر وعملت عقدة زي ما انتوا شايفين، وكده خلاص اتربطت كويس. بقلب كل البهارات، الملح بقى والفلفل والبصل البودر ورشة كده من الحبهان الفريش بتدي برضو ريحة جميلة. وبعمل مساج كده. طبعا مش هاخد كل البهارات دي، هتشوفوا الباقي هنحطه لما تيجي تخش الفرن كده، بس علشان هديها تحميرة خفيفة كده على النار تاخد ريحة البهارات. والفلفل طبعا فريش يجنن، ده لوحده كفاية، يعني ممكن ما استخدمش اي حاجة. الفلفل والملح مع شوية الخضار ده ريحة خيال. الحاجات يا جماعة في بساطتها زي ما بنقول، الوصفة لازم الواحد ما يقعدش يحط في حاجات ملهاش اي لازمة. كتر الحاجات مع بعض ممكن تبوظ الطعم. شوية كده من الزيت، اي نوع زيت بقى، بس طبعا الحاجات اللي لها طعم ما بنستبعدها. حطيتها وبقلبها بقى على كل الجوانب تاخد لون زي ما انتوا شايفين. خدت جنب من اللون ده بقلبه على اللي بعده لغاية ما اقلبها من كل الجوانب. في الوقت ده بقى وانا بحمرها كده اكون مشغله الفرن على 200، هدخلها على حراره 200. المفروض ان هو كل كيلو بياخد حوالي ساعه الا ربع في الفرن في التسويه عشان تبقى ويل دان، تبقى مستويه تماما. التوم قشرته هبتدي اهرسه. اي فرمه بقى طبعا ما بنعمهوش، اي فرمه بس حتى نكسره علشان كده بيدي طعم احسن ما بنحطه جواها. جربوا الطريقه دي هتعجبكم. البصل ممكن تكتروا لو عايزين، بس بما انه هي متبله وفي ميكس خضار كده فعادي البصل واحده اتنين زي ما انتوا عايزين. بقطع الكرفس والجزر، كام جزرة كده. طبعا عندي جزر ألوان أصفر وأبيض، الحاجات دي بنستغلها. حتى لو جزر عندك مش فريش برضو عادي. وبحطها كده في الصينية اللي هسوي فيها. برش باقي البهار بقى عليه عشان نظبط الملح. واللوري بحب اكتر، مش بس يا جماعة للريحة، ده له فوائد حلوة جدا، بيساعد على الحرق وحلو للمناعة، جميل جدا يعني. والفريش منه بيكون افضل لما نجيبه حتى الجاف، ما نجيبش اللي هو الباهت زي القش ده. حاولوا الحاجات دي تستغلوها، له فوائد حلوة جدا. حلو قوي في الحرق، والسكر كمان بيظبط السكر وكده. التوم بقى بحطه، نزلت كل كمية التوم، عايزين تزودوا براحتكم يعني. التوم ده طبعا حسب الناس اللي بتحب، يدي طعم حلو قوي مع الخلطة دي، بيبقى ريحته وهمية. وهبتدي انزل بشوية الصوص، يعني حاجة زي ما انتم شايفين معلقة يعني متوسطة، مش معلقة كبيرة، بتدي برضو طعم حلو قوي. ما نزودش الحاجات دي الزيادة، مش مستحبة. وبنزل باقي البهار وكام عود كده من الاوريجانو. عايزين تحطوا زعتر، الحاجات بقى اللي بتحبوها. انا الميكس ده بالنسبه لي حلو قوي. وكام كده ورقه وشويه صغيرين اقل من كوبايه ميه مغليه علشان الصوص بعد كده يفضل لي شويه عشان نعمل الصوص منها، نعمل الجريفي. وهقفلها بقى كويس، وعلى الفرن هحطها الاول من تحت مده نص ساعه. لما تبتدي تغلي هحطها على الرف. كل كيلو بياخد يعني كل كيلو بياخد حوالي 45 دقيقة. هنا خدت أقل من ساعتين وكانت استوت تماما. هسيبها بقى تبرد وابتدي أعمل الجريفي. معلقة من الزبدة، معلقة من الدقيق، وبنحمره. ممكن تغمقوا اللون لو حابين، أنا ما بحبش أغمق قوي علشان موضوع الهضم. هحط معلقة من الويستشاير صوص بعد كده، بتدي تيست حلو قوي قوي للجريفي، وده الطعم اللي احنا بناكله بره في المطاعم. هحطه، بيدي برضو لون غامق شوية. هنا الإضاءة مش مبينة. وببتدي بقى افك اللحمه بعد ما بردت واقطعها بقى زي ما احنا عايزين، سلايسز رفيعه سميكه. بنقطعها علشان تكون جاهزه للتقديم ونقدمها بقى. بتبقى جميله جدا مع ماش بوتيتو كده مع الجريفي، بتبقى جميله. وصفه بسيطه وسهله، نقدر نقدمها مع رز بالخلطه، اي حاجه بنحبها. قولولي في الكومنت اي وصفات نعملها، وحابين ايه نعمل وصفات حلو حادق حلويات بيكري، اي حاجه. انا يسعدني ان انا اشوف الكومنت بتاعتكم وارد على كل تعليقاتكم. اشكركم، اشوفكم الفيديو الجاي، وانتظروني في وصفات كتير. باي باي.